اهلا بيكم في فيديو جديد، والنهارده ان شاء الله هنتكلم عن الكاميرا. بس قبل ما نبدا كلامنا عن الكاميرا حابب اسال حضرتك 4 اسئله. اول سؤال: تعمل ايه لو الكاميرا لسه مش موجوده في حياتنا لحد النهارده؟ الكاميرا ممكن تعمل حاجات كتيره جدا في حياه البشر، بس قبل ما نخش في التفاصيل دي عايز اسالك السؤال التاني: تعمل ايه لو الكاميرا موجوده فعلا في حياتنا ولكن ما بتسجلش ولا فيديو ولا صور ولا اي حاجه؟ عايز تشوف الصوره جوه الكاميرا، شوفها على الكاميرا وهي بتحصل، ما تقدرش تطلع بمعلومه من الكاميرا، الصور جوه الكاميرا وبس. يا ترى ممكن تعمل بيها ايه؟ السؤال الثالث: لو عرفت ان عدد الكاميرات اللي في العالم كله اقل من 100 كاميرا، يا ترى كنت ممكن تبقى واحد من ال100 دول؟ ويا ترى لو انت فعلا كنت مهتم انك يبقى عندك كاميرا كنت ممكن تدفع فيها كام؟ السؤال الرابع بقى، وده لانه سؤال مش منطقي فانا هسيبه لاخر الفيديو، عشان لما حضرتك هتكمل معايا الفيديو هتعرف انا ليه بسألك السؤال ده، وعايز رأي حضرتك في التعليقات. على مر التاريخ والإنسان بيحاول إنه يوصل لحاجة زي الكاميرا، إيه هي مش عارف، هو عايز يوصل لحاجة يقدر يسجل بيها اللحظات اللي بتحصل حواليه، الواقع اللي بيحصل حواليه، فما كانش قدامه غير النحت والرسم. دي أسهل طريقة قدر يوصل لها، لكن إنه يلاقي حاجة أداة تساعده على تسجيل المتغيرات والحاجات اللي بتحصل قدامه ما كانش فيه، ولكن كان بيحاول. وأقدم محاولة اتسجلت في الحتة دي في محاولة فهم طبيعة الضوء والرسم بالضوء كانت سنة 400. هتقول لي يا تاريخ قديم قوي، يعني تقريبا كده من 1600 سنة. هقول لك لا، حط على الرقم ده 800 كمان، لأنه 400 قبل الميلاد. وكانت المحاولة لفهم الضوء والرسم بالضوء كانت للفيلسوف الصيني موزي. وبعد كده في فلاسفة وعلماء كتير حاولوا يفهموا الظاهرة دي زي أرسطو، ولكن كلهم كانوا بيبحثوا في نفس المنطقة حوالين بقى شعاع الضوء ومرور الضوء من فتحة وتفاصيل يعني إيه قديمة، وما كانوش قادرين يفهموها بصورة قوية، لحد ما جه العالم العربي الحسن بن الهيثم، وده اللي وضع كتاب كامل في علم المناظر. ده بيشرح يعني قواعد كتيرة جدا لحد النهاردة بيستعينوا بيها في فهم الضوء وسلوكيات الضوء في مروره عبر وسائط وحاجات كده زي الإزاز والمية والحاجات دي. الحسن بن الهيثم كان راجل عبقري جدا، والكتاب اللي وضعه ده كان بمثابة حجر الأساس اللي اتبنى عليه كل العلوم اللي وصلتنا للكاميرا، وهو اللي صمم الغرفة المظلمة أو الكمرة، كمرة الحسن بن الهيثم اللي هي تعتبر الكاميرا. لكن الكلام ده يعني خلاص احنا عملنا الكاميرا او الكاميرا تمام، ولكن الصورة جوه الكاميرا محبوسة. عشان كده كنت بقولك في بداية الحلقة تعمل ايه لو عندك كاميرا ولكن ما بتسجلش. هي دي اللي العلماء وقفوا قدامها عاجزين لأكتر من 500 سنة. أكتر من 500 سنة بنستعمل الكاميرا، بنتفرج على صورة جوه الكاميرا لكن مش قادرين نطلعها براها، الصورة محبوسة جوه الكاميرا. ولكن طول الفترة دي كانوا بيستعملوا الكاميرا أو الكاميرا اللي كانوا بيستخدموها الرسامين والفنانين في إنهم ينقلوا بيها صورة واقعية ويرسموها بايديهم، فدي بتكون يعني بتسرع عمليه انتاج الصور بالنسبه لهم اكتر. يعني بدل ما الرسام يقعد يرسم الصوره من واقع خياله، لا هي دلوقتي بيرسمها من الواقع الطبيعي. الفنان او الرسام كان بيشوف المنظر الطبيعي قدامه وبيبتدي يرسمه ويحوله لصوره طبيعيه، وكان بيستغل طبعا ده في انه يرسم صور لاشجار، لنباتات، لاماكن مفتوحه والاشخاص. بس عمليه تصوير الاشخاص بالطريقه دي كانت صعبه جدا. هو كده كده فنان وبيرسم، ولكن دي كانت بتديله نتيجه اسرع في انه يقدر كانه بيشف كده حاجه قدامه، بيشفها بسرعه، بيقدر يطلع النسب مظبوطه اكتر. وبعد كده بيعتمد طبعا على حسه الفني. فمن بعد كتاب الحسن بن الهيثم بفتره كبيره وفضلوا يستعملوا الكاميرا اللي هي الابسكيورا ان هم يرسموا بس بيها الصور. جه عالم فرنسي اكتشف ان الضوء ممكن يأثر في ألواح الفضة لو مدهونة بحمض معين وتعرضت للضوء، وده في البداية ما أثرش عنده أي انتباه ناحية أي حاجة. ولكن بعد كده جه عالم تاني فكر ان هو يستغل الفكرة دي ويستخدم الطريقة دي في التصوير، وفعلا عمل أول صورة فوتوغرافية في التاريخ. كان سنة 1826، ودي أول صورة في التاريخ. واللي عايز أقول لك إنها قعدت أكتر من يوم بيتم تصوير الصورة دي. ما نقدرش نقول إنها محاولة فاشلة، لأنها أول صورة في التاريخ تحصل بشكل آلي، محدش اتدخل في إنها تترسم، وبقى قدامنا صورة وهي صحيح مش واضحة ولكن هي محاولة ناجحة. عشان كده بقول لك
يعني حاول ما تستهينش بأي حاجة البشر بيعملوها. احنا البشر من يوم ما ربنا خلق البشر وهم بيحاولوا يدونوا كل حاجة. ايه الدافع؟ معرفش. انا ايه اللي بيخليني او ايه اللي بيضطرني اصور فيديوهات؟ انا معرفش. هي حاجة الطبيعة في البشر، بيحب يوثق، بيحب يصور، بيحب يعني يوصل معلومات. ما اعرفش، هي طبيعة في البشر، ربنا خلقنا كده وما تسألش ليه. ولو ما كانش التدوين ده طبع في البشر كان زماننا يعني كل يوم بنبدأ من الصفر. يجي من بعدهم بقى العالم الفرنسي داجير. خد بالك من الاسم ده كويس لأن الاسم ده مؤثر جدا، وده الشخص اللي يعتبر نقل الكاميرا نقلة تانية بقى للكاميرات اللي هي نقدر نسميها كاميرا، لأنها الصورة بتاعتها التعريض بتاعها ممكن يتعمل في أقل من 3 دقايق، وده طبعا كان إنجاز تاريخي مفيش بشر قدر يوصله قبل داجير. والكلام ده كان سنة 1833. داجير صمم الكاميرا العبقرية دي اللي بعدها بتشتري منه فرنسا براءة الاختراع سنة 1899 وبتكرمه بأنها بتحط اسمه على برج إيفل من ضمن شرفاء فرنسا يعني، وإجلالا ليه على وصوله للكاميرا، لأن فرنسا كانت مقدرة قد إيه البشر تعبوا علشان يوصلوا للاختراع ده. ابتدت بقى تنتشر حاجة جديدة جدا على العالم في الوقت ده، وهي الاستوديوهات المتحركة بقى. الكاميرا اللي اخترعها داجير محطوطة على عربية وبياخدها المصور وبيبتدي بقى يتجول في الشوارع في فرنسا وفي كل حتة في العالم. اللي عايز يتصور هنصوره، الصورة بتقعد 3-4 دقايق ونسلمك صورة محترمة يعني واضحة وحلوة وجميلة وكل حاجة تمام. بعد كده جه كوداك، أسس شركة كوداك المشهورة طبعا واللي كلنا نعرفها سنة 1885، وتم صناعة أول كاميرا سنة 1888 بواسطة شركة كوداك. تقدر تصور بالكاميرا وبعد كده توديها المصنع. هو طبعا ما كانش شريط، هو كان ألواح معدنية وكانت بتترتب بطريقة معينة بحيث ان انت تسحب واحد ورا التاني وبعد كده تروح تودي الكاميرا المصنع يخرج الألواح المعدنية ويحمض الصور ويطلعها لك وبعد كده يسلمك الكاميرا مرة تانية. بس طبعا الطريقة دي كانت صعبة جدا. كل اللي فات ده بقى حاجة جميلة جدا، ولكن اللي أجمل بقى من أول التاريخ اللي أقول لك عليه سنة 1925. واحد اسمه ويليام هنري فوكس. الكاميرا مرت بمراحل كتير كلها نقلات، ولكن دي بقى النقلة اللي تعتبر شبه الأخيرة. الراجل ده هو اللي عمل بقى النيجاتيف أو أفلام التصوير اللي بتتحمض، الافلام اللي احنا كلنا شفناها اللي معظمنا شافها وبتتركب في الكاميرات اللي هي البكر تمام. الراجل ده هو اللي اكتشف الخامة دي وهو اللي عمل منها اول نيجاتيف في العالم، وساعده في ده واحد اسمه اوسكار بارنينج. ده اللي عمل التصميم بتاع الكاميرا، يعني حد عمل الشريط وحد عمل التصميم، وكوداك خدت الليلة على بعضها وابتدت تصنع الكاميرات وتصنع الافلام وتبيع في الاسواق. ومن هنا كانت النقلة الأخيرة تعتبر للكاميرا اللي بعد كده فتحت بقى في التطورات من ناحية التصميم والعدسات والأشكال والأحجام وعدد الصور والطريقة خلاص اللي بقت سهلة جدا على أي حد إن هو يقدر بنفسه، مش لازم يودي الكاميرا المصنع علشان يتركب لها شريط. خلاص أنا دلوقتي أقدر أشتري الكاميرا بالتصميم اللي يعجبني بالشكل اللي يعجبني بالحجم بحجم العدسات بأنواع العدسات. الموضوع فتحة رهيبة والصور بقت سريعة. يعني دلوقتي بصور الصورة في ثانية واحدة أو أقل تمام. خلاص ما بقاش في كل المتاعب بتاعة الكاميرات بتاعة زمان. وفي أثناء الفترة دي كان في مهندس شغال في شركة كوداك، وده اللي يعتبر عمل أول كاميرا ديجيتال في التاريخ، وده كان سنة 1957. عمل أول كاميرا ديجيتال في التاريخ، بس ما حدش يعني اهتم بالقصة دي ساعتها، وقالوا له يعني احنا هنعمل ايه بكاميرا بتطلع صورة على جهاز تلفزيون، يعني انا هعمل بيها ايه؟ او ان انت تسجلها على شريط وبعد كده اشوفها على تلفزيون، طب انا هستفيد منها بايه؟ لا انا الكاميرا بتاعتي SLR بتطلع لي الصور، بقدر امسكها في ايديا واشوفها وصور جميلة خرافية يعني. فالموضوع ده فكك منه، ما حاول يعني حاول يعني تنفض له، يعني مش هيفيدنا بحاجة دلوقتي. وفي سنة 1990 ابتدوا تصنيع الكاميرات الديجيتال، لأن الأجهزة الديجيتال كانت خلاص ابتدت تنتشر زي الكمبيوترات والأجهزة اللابتوب والحاجات دي ابتدت تنتشر من أول سنة 1990. فبقى وجود الكاميرات الديجيتال
بقى طبيعي. في البداية ما استجابتش شركة كوداك، وعشان كده أعلنت إفلاسها وما قدرتش تكمل لما كل العالم توجه للكاميرات الديجيتال لإمكانياتها الأحسن والأحدث واللي مش مكلفة تعتبر بالنسبة للأفلام والتحميض والمشاوير والوقت. فطبعا الديجيتال هي اللي كسبت. ودلوقتي جه ميعاد السؤال اللي كنت مخليه لآخر الحلقة. هسألك وأقول لك، لو افترضنا إن تم حظر الكاميرات في العالم كله، يعني تم حظر الكاميرات على أي حد موجود في العالم، يا ترى ممكن تعمل إيه؟ شاركني رأيك في التعليقات.